Bonjour mes chers collègues, dans la vidéo d'aujourd'hui on va faire la première leçon des nombres décimaux positifs. Leçon 1. On va commencer. Nombres décimaux positifs. Opération. Suite d'opérations sans parenthèse. Règle. Qaïda. Pour effectuer une suite d'opérations sans parenthèse, لإنجاز سلسلة من العمليات بدون أقواس, on commence par les multiplications et les divisions. نبدأ بالضرب ثم القسمة. On termine par les additions et les soustractions. وننتهي بالجمع والطرح dans l'ordre où elles sont écrites. يعني واحتراما لهذاك الترتيب اللي منزل علينا في l'exercice. De gauche à droite, يعني من اليسار إلى اليمين. غادي نعاود نشرح لكم هاد لا ريغل, هاد القاعدة لإنجاز واحد السلسلة من العمليات سواء طرح أو جمع فقط بدون أقواس. لا توجد هناك أقواس. ننجز العملية من اليسار إلى اليمين. Exemple, عندنا واحد المثال ديال A est égal 2,6 plus 2 fois 3,2 moins 1,2 divisé par 3 égale. تنبداو يعني ملي ما تيكونوش عندنا الاقواس تنبداو من اليسار الى اليمين. غنبداو من هنايا غادي لهنا. دونك غناخذوا 2.6 زائد غادي نبداو هادي غنضربوا 2 في 3.2 هي الاولى غتعطينا العدد ديال 6.4. ثم نقوموا بعمليه القسمه ديال 1.2 مقسوم على 3 غيعطينا 0.4. دونك غنحصلوا على العمليه اللي هي 2.6 زائد هذا العدد هذا الناتج على هذا العدد اللي هو 0.4 ناقص هذا العدد هذا اللي هو 0.4 غيعطينا 8.6. نمروا لدو سويت دوبيراسيون افيك بارونتيز, يعني واحد المتسلسله من العمليات بأقواس. La règle, la qaïda تقول pour effectuer une suite d'opérations avec parenthèses, on commence par les calculs entre parenthèses, on effectue ensuite les multiplications et les divisions. يعني مني تنجيو نجزو واحد العملية بها أقواس. شنو تنديرو لإنجاز عملية فيها الأقواس؟ شنو تنبداو اون كومونس بار لي كالكول اونتر بارونتيز. تنبداو اولا بانجاز العمليات التي داخل الاقواس. اون ايفيكتي انسويت لا مولتيبليكاسيون اي لي ديفيزيون, ومن بعد تنطرقوا العمليات اللي فيهم الضرب ثم القسمه. عندنا واحد المثال اكزومبل بي يساوي 1.6 في قوس 38,5 moins 14 بلس 0,4. لإنجاز هذه العملية ما غنبداوش بهذا العدد ولكن غنبداو بداخل الأقواس. تنبسطوا هذه العملية 38.5 ناقص 14 تنقوموا بالحساب ديالها. مني تنحصلوا على واحد الناتج تنضربوه في 1.6 زائد 0.4. 38.5 ناقص 14 هي 24.5 ضربناها في 1.6 ونزيدوا عليها 0.4 غتعطينا الناتج ديال 39.6. نمروا لثالثا. نعاود لكم لا règle. Suite d'opérations avec parenthèse, la règle تقول pour effectuer une suite d'opérations avec parenthèse بوجود أقواس, on commence par les calculs entre parenthèses. نبدأ بحساب ما هو موجود داخل الأقواس ثم on effectue ensuite les multiplications et les divisions. ثم ننتقل إلى الضرب والقسمة. ثالثا عندنا distributivité. la distributivité غادي نشوفوا اشنا هي لا distributivité. هي توزيع, بمعنى عندنا بتيتا distributivité simple توزيع يعني العادي. propriété الخاصيه عندنا K, A et B désignent des nombres décimaux quelconques. عندنا K, A et B أعداد عشرية مهما تكون. K fois A زائد B est égal. تناخدو ك تنضربوها في A تنديرو هاد زائد هادي ونعاودو نضربو ك في B. تيسمى هذا التوزيع. عندنا بين الأقواس كل ما هو خارج الأقواس تنضربوه في كل حاجة موجودة عندنا داخل الأقواس, ولكن راعيو الإشارة اللي هي داخل الأقواس. إلا كانت زائد تتبقى زائد, إلا كانت ناقص فراه تتبقى ناقص. اتونسيون لي سين, يعني ردوا البال لي سين. غادي نشوفوا واحد ليكزومبل باش غادي ندعمو
الخاصيه ديالنا عندنا 12.5 فوا 18 est égal. عندنا 12.5 في 10 زائد 8. كان هنا التفكيك ديال 18 درناها هي 10 زائد 8 باش غادي نخرجوها بالطريقه ديال ديستريبيوتيفيتي. تنشدو 12.5 باش نطبقوا هاد العلاقه الاوليه. تنضربوا 12.5 في 10 زائد 12.5 في 8. هو هذا الطرف اللي هضرت عليه دابا. غادي نحصلوا غنضربوا 12.5 في 10 فقط كالكول. تاخذوا الآلة الحاسبة او تعملوا حسابات باليد ديالكم، فغادي تحصلوا على الرقم 225. غادي ننتقلوا كذلك لهذا العدد 12.5 في 20 ناقص 2. 20 ناقص 2 اللي هو يعني تنشدوا غادي نضربوا هاد العمليه 12.5 في 20 ناقص 12.5 في 2 اللي هو هاد الطرف هذا. من بعد ما تنقوموا بالعمليات الحسابيه ديال 12.5 في 20 و 12.5 في 2 غادي نحصلوا على الرقم الناتج هو 225. يعني غادي ننتقل معكم فقط، يعني نعاود معكم بعجاله وباختصار شنو هي ديال لا ديستريبيوتيفيتي. اننا من تيكون عندنا الاقواس تيكون عندهم واحد العدد اللي هو خلف الاقواس، فتنشدوا هذاك العدد اللي هو مباشره مع الاقواس تنضربوه في جميع الاعداد المتواجده داخل الاقواس مع مراعاه الاشاره. اتونسيو، مع مراعاه الاشاره. غادي نمروا البتيت بي. double distributivité. عندنا الخاصيه pour tout nombre relatif à B, C et D لدينا A زائد B عامل ل C زائد D يساوي ماذا يساوي؟ غادي ناخذوها A زائد B عامل ل C زائد D. باش غادي نوصلوا للطرف الاخر خصنا يكون عندنا هكا، غادي نضربوا A في C زائد A في D وناخذوا B في C زائد B في D. Commençons par A في C. عطاتينا A في C زائد A في D. A في D زائد B في C. B في C زائد B في D. B في D. وهاد فوا راه هي AC زائد AD زائد BC زائد BD. الكتابة ديال فوا، هاد الكتابة A في C تساوي AC. A في D هي الكتابة نفسها ديال AD، والكتابة B في D هي الكتابة نفسها BD، والكتابة B في D كذلك نفس الكتابة. فخاصكم تعودوا على هاد الكتابات هادو بدون بلا ما نشوفوا الإشارة ديال في. مجرد أنهم تيكونوا حدا بعضيتهم فراه نفهموا اوتوماتيكمون أنها راه كاينة واحد الإشارات ديال ضرب. 4. Factorisation une expression. عندنا الخاصية soit K, A et B 3 nombres positifs. عندنا هاد الأعداد A, K, A, B des nombres positifs. غادي نشوفوا الخاصية شنو تتقول. عندنا K فوا A زائد K فوا B تساوي لنا K في A زائد B. كيف ذلك؟ غادي نحاول نشرح لكم. عندنا K، لدينا K فوا A بلس K فوا B. فتنشوفوا أعزائي التلاميذ العدد اللي معاود هنايا. شنو هو العدد اللي معاود في كلتا الطرفين؟ فتتلاحظوا أن الكا كاينه هنايا وكذلك كا كاينه هنايا، فهو اللي تنزل هنا وتنعمل به. شنو بقى عندي في هاد الطرف؟ بقات عندي غادي ننزلها، عندي واحد الإشارة زائدة غادي نحطها، وكذلك في الطرف الآخر ملي عملت بقى ليا بي. هذا هو الناتج ك عامل لي A زائد B. تيكون عندنا النشر ك في A زائد ك في B تنوصل أن ك عامل لي A زائد B فقط ببساطة. وهذه هي الكتابة، يعني ك في A زائد ك في B تساوي ك عامل لي A زائد B. فشرحت لكم منين جبناها. غادي نشوفوا ثاني كذلك الكتابة وكأو كانت عندنا الإشارة سالبة، عندنا ك A ناقص ك B. بلا ما نديرو الاقواس عندنا ك ا ناقص ك ب. تنشوفوا شنو هو العدد اللي متعاود باش نكونوا غادي لعمليه التعميل.
غادي نشوفوا هذا هو العدد اللي معاود، تنحطوه هنا، تنفتحوا واحد القوس، تنشوفوا شنو بقى عندنا في الاطراف الاخرين. بقات عندنا نحطوها، بقات واحد الاشاره ناقص، وكذلك بقات واحد بي غادي نحطوها. هذا هو التعميل من هنا لهنا، تعميل تعميل. ومن هاد البلاصه هادي تنسميوه نشر. من هنا لهنا فاكتوريزاسيون، ومن هنا لهنا تنسميوها ديفلوبمون او بيان تنقولوا ديستريبيتيفيتي. فهادي هو الشرح ديال هاد الخاصيات اللي منزلين عندنا هنايا. فانتوما تيبقى عليكم فقط اننا تنحولوا هاد المعطيات الى اعداد، وخصكم تطبقوهم. وغادي نعطيو واحد المثال اللي هو منزل عندنا h est égal 25 fois 11 moins 25 fois 7. كيف ما سبق وقلت لكم وشرحت لكم، غادي نعاود ندير معكم هذا ليكزارسيس اللي هو سامبل. غندير 25 فوا 11، 25 في 11 زائد ناقص 25 في 7 ناقص 25 في 7. يعني تنشوفوا العدد اللي هو معاود. العدد اللي معاود هو 25. تنحطو وتنفتح القوس، بقات لي 11 غادي ننزلها، بقات لي الاشاره ناقص ننزلها، وكذلك 7. انا قمت بعمليه تعميل بكل بساطه. هنا عندنا 11 تساوي 25 في 11 ناقص 25 في 7. عملت ب 25 كيف ما شرحت لكم. بقى لنا 11 ناقص 7 غادي تعطينا 4. غنضربو 25 في 4 غتعطينا العدد ديال 100. Méthode et technique. Suite d'opérations. Annonce 1. Effectuer les calculs suivants en soulignant le calcul en cours. لدينا العملية التالية. E est égal à 16 moins 4 fois 11 moins 2 divisé par 3. باش غادي ننجزو هاد العملية هادي تيطلب منكم انكم تركزوا معايا واحد شويه. On commence par les calculs entre parenthèses. تنبداو بالكالكول بالحساب ديال العمليه، هاد العمليه اللي داخل الاقواس. On commence par les calculs entre parenthèses. في المرحله المواليه on effectue la multiplication on calcule 4 fois 9. تنضربوا هاد العدد في المرحله المواليه اللي هي هذه، تنضربوا العدد 4 في 9. 4 في 9 غيعطينا العدد اللي هو 36. في هذه المرحله هذه on effectue la division. تنقوم بعمليه القسمه. on effectue la division on calcule 36 divisé par 3. في هذه العمليه هذه on effectue la soustraction on calcule 16 moins 12. تنديروا عمليه الطرح. العمليه ديال الطرح اللي تتعطينا العدد 4، وتنكونوا نجزنا العمليه ديالنا بجميع المراحل ديالها. فملي تكون عمليه عندنا بحال هذه، اول حاجه تيكون عندنا الاقواس. on commence par les calculs entre parenthèses. Deuxièmement, on effectue la multiplication, on calcule 4 fois 9. On effectue la division, on calcule 36 divisé par 3. On effectue la soustraction, on calcule 16 moins 12. تنحصلوا على الناتج اللي هو 4. Développer une expression littérale. Distributivité simple annonce 2 à désigner un nombre décimal quelconque. Développe l'expression suivante. A est égal moins 2 fois A plus 3. عندنا هاد العملية اللي هي بسيطة وبسيطة جدا. غادي نحاول أنني ننجزوها معكم. عندنا moins 2 عامل لي A plus 3. هذه هي العمليه اللي منزله عندنا في الكتاب. كيفاش غادي نخرجوها؟ فكيف ما سبق وشرحت لكم، تناخذوا هذا العدد اللي هو خلف الاقواس تنضربوه في العدد الاولي اللي عندنا داخل الاقواس، ثم تلاحظوا الاشاره وتنضربوا العدد اللي خارج الاقواس في العدد الثاني، وهكذا دواليك على حسب شحال عندنا من الاعداد اللي داخل الاقواس. غادي نقوم بالعمليه. يعني عندنا هذه نسميوها ا تساوي ناقص 2 مضروبه في ا. غنقوموا بالحساب. ناقص 2 نضربوها في ا، ونشوف هذه الاشاره اللي عندنا هنايا تنزلوها
وناقص 2 مضروبة في 3. دوم عندنا الإشارة ناقص، فتنحاولوا أننا نديرو الأقواس باش ما نغلطوش في الإشارات، بالإشارات. دونك عندنا ناقص 2 في هي ناقص 2 وعندنا هاد الإشارات ديال نزلنا هاد الإشارة زائد مع ناقص. الإشارة زائد مع ناقص ملي تيتلاقاو تغلب الإشارة ناقص، يعني 2 في 3 غتعطينا هي 6. ما يمكن ليناش أننا نجمعو ناقص 2 مع 6. علاش؟ حيت عندنا هنايا واحد المجهول. لو كانت عندنا ناقص 2 ناقص 6 غادي نقولوا بلي راه عندنا الناتج ديال ناقص 8 ولكن دوم عندنا واحد المجهول، هنا عندنا معلوم، فتتبقى العملية على هذا المنوال، يعني ناقص 2 ناقص 6. نشوفوا الكتاب ديالنا. فكيف ما شرحت لكم تساوي ناقص 2 عامل زائد 3 تساوي ناقص 2 في ناقص 2 في 3 تساوي لنا ناقص 2 ناقص 6، وهذا هو اللي حصلنا عليه. يعني في أول مرحلة on remplace le signe fois dans l'expression. ثاني مرحلة on distribue le facteur -2 au terme a et 3. يعني تنقوم بتوزيع هذا العدد هذا اللي يدخل في الأقواس على و 3. on calcule et on simplifie l'expression. تنقوم بالحساب وتبسيط العملية ديالنا. double distributivité. Annonce 3 A et B désignent des nombres décimaux quelconques. يعني مهما يكون. Développe et simplifie l'expression suivante. يعني نشر وبسط العبارة التالية. شوفوا العبارة اللي منزله لينا شنو هي. عندنا B est égal. هنايا نحاولوا أننا تبان لكم العبارة. On a l'expression suivante. B A plus 7 fois TB plus -1. باش غادي نجسو هاد العملية هادي on transforme la soustraction premièrement, deuxièmement on applique la double distributivité, troisièmement on calcule les produits et on simplifie. je répète باش غادي نزو هاد العبارة ديالنا اللي عندنا هادي غادي نديرو اولا transformer la soustraction et on applique la double distribution et on calcule les produits et on simplifie. كيف ذلك عندنا هاد العبارة ديال B عامل لي A زائد 7 عامل لي 3 B زائد ناقص 1، فغادي نجزها لكم A زائد 7 عامل لي 3 B زائد ناقص 1. فأول حاجة تنسامبليفيو، تنحاولوا أننا ننزلو داكشي اللي داخل الأقواس هي B تساوي عندنا A زائد 7 عامل 3 B زائد مع ناقص يعطينا ناقص، دائما الإشارة ناقص اللي هي تتغلب. يعني غادي نحاول أنني غنقوم دابا بعملية النشر، يعني ديفلوبمون. غادي نديرو هكا على هذا الشكل A في 3 B A في 3 B A في 3 B زائد A في ناقص 1 A في ناقص 1 زائد 7 في 3 B زائد 7 في ناقص 1. غادي نكمل بعدا على هذا الشكل. A في 3 B هي 3 A B. A في ناقص 1 هي ناقص A. 7 في 3 B هي 21 B. 7 في ناقص 1 هي ناقص 7. دونك غادي نحصلوا على 3 AB ناقص A زائد 21 B ناقص 7. هي هذه B تساوي 3 AB ناقص A زائد 21 B ناقص 7. Factoriser une expression littérale. Annonce 4. Factorise puis calcule C. عندنا C اللي هي 13 fois 1,7 moins 13 fois 0,8. أول حاجة شنو تنديرو on